اللهم صل وسلم وزد وبارك على اشرف الخلق سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. في هذه اللقطات ان شاء الله حبيت نشارك معكم واحد الفكرة جهنميه، يعني من الاجتهاد ما شاء الله. يعني des fois هكا ببلاش تكوني قاعدة تخترعي في البيت نتاعك، ولا ما تكونش عندك يعني ما تكونش عندك حاجة، كما دائما نقول لكم الحاجة ام الاختراع، يعني تخترعي اشياء ما شاء الله. يعني كي يكون عندك manque في هذيك الحاجة. انا هنا كما شفتوا هذا الماراطون، يعني يوم الخميس، يعني صنع فيه حلويات نعجن فيه، même الخبز ما كانش عندي عجنت ويعني خلطتها تولي كان ما يعني درت معكم غير هذا المقطع تاع المطلوع. Alors كي كنت قلت لكم كانوا كاع les plats تاع ال four تاوعي كانوا كاع occupés، alors ما لقيتش كيفاش ندير باش نطيب المطلوع نتاعي، والمطلوع نتاعي c'est bon خمر وما لقيت كيفاش ندير المطلوع. Alors قلت والله crêpière راهي على يدي، قلت نسيي ندير مكان الطاجين تاعي داك تاع الطين كان libre يعني، ولكن قلت معليش vite fait هكا باش نطيب. كي شفتوا الطاجين تاع الطين خاصك تخليه على نار هادية قبل بشوية باش يحمى وكاع، يعني يدي بزاف وقت. انا قلت directement نسيي في la crêpière، ما خسرت والو، كانت déjà على يدي يعني. كنت درت المخنفر ايضا في ال crêpière. انتو اللي كان دوك نشاركهم معكم ان شاء الله بالتفصيل. انتو اللي كانوا كاع روتينات كنت مصورتهم معكم في ديك الاسبوع اللي فات، وراني دوك بشوية بشوية نحط لكم فيهم مع النصائح. يعني دائما كي نحط لكم فكرة، كي نحط لكم فيديو خاص تكون عندي فكرة اللي تنفعكم. Alors قلت والله غير نسيي في la crêpière، والنتيجة جات صادمه، يعني ما شاء الله. يعني جاني ماشي المطلوعات نتاوعي ما جاونيش مطلوعات برك، جاوني بطبوطات، يعني قادر تحليهم في الوسط وتحشيهم باي حشوه، يعني ما شاء الله. هذه هي حبيباتي الحاجة ام الاختراع. Alors ما كانش عندك طاجين، انا تاعي كان occupé سما ما كانش عندي، alors ديري في crêpière. Déjà كنت déjà في اوائل القناة بالنسبة للناس اللي كانوا يعني الصديقات اللي كانوا déjà متبعيني، كنت نطيب في مقلة. يعني انا كي بديت نطيب المطلوع بديت في مقلة، ما كانش عندي même pas طاجين لا تاع طين لا هذا لا والو. Alors كل الحمد لله، ولكن crêpière اول مرة نسيي فيها والنتيجة جات رائعة، يعني المطلوع تاعي تفخفخ ما شاء الله. مرة ان شاء الله ليكم. Alors ما كاش عندك عذر دركا، نوضي ديري المطلوع نتاعك برك في ال crêpière. الى اللقاء، الى فيديو اخر. ما تنساوش ال j'aime اذا عجبكم الفيديو اكيد. سلام.